السلام عليكم طلبة وطالبات. في هذا الفيديو غادي نديرو لي سيت اوكتايدريك اي تيترايدريك. اول حاجه نبداو بتعريف ديال لا كومباسيتي اللي غتعطينا نبذه على لي سيت اوكتايدريك اي تيترايدريك. Si la compacité C est inférieure ou égale à 74%, alors il reste au moins 25% de vide. هذاك لو فيد هما لي سيت هما اللي كيتكونوا من جوج الانواع، يا اما اوكتايدريك يا اما تيترايدريك. سيت اي كاركتيريزي بار لا جيومتري. اول حاجه عندنا جوج الانواع ديال لي جيومتري في لي سيت، اوكتايدريك اي تيترايدريك اللي غنشوفوهم من بعد دابا. دو لونفيرونمون دي بارتيكول لي بلي بروش، والمحيط ديال لا جيومتري هو اللي كيحدد لينا النوع ديال لو سيت. دابا نشوفو لي سيت اوكتايدريك. il y a deux types de sites. site octaédrique l'environnement de ces particules. le site octaédrique كيكون على هذا الشكل، كتكون وحده هنا اوكتايدر، وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده الفوق وحده لتحت، كيكون لو فيد هو هذا هو لو سيت. هنا فين كطرا لنا لانسيرسيون ديال شي اتوم. دونك لو سيت اوكتايدريك كيكون على هذا الشكل. لا بوزيسيون دي سيت اوكتايدريك. دابا حنا في هاد لا فيديو غادي نشوفو لي سيت في لاماي كوبيك افاس سونطري. اول سيت كاين في لاماي كوبيك افاس سونطري كيكون الوسط، كاين واحد هنا وواحد جنب، واللي في الفاصل قدام واللي اللور واللي الفوق واللي لتحت، وكيكون الفراغ الوسط. عاد باش كاين لي زوطخ سيت كاينين في لي زاغيط، كاين وحده هنا وكاين وحده هنا وحده الفوق وحده هنا. الا لاحظتوا معايا كاين شحال الماي شحال فيها من اغي، فيها 12. دونك هنا كاينه وحده هنا وحده هنا وحده هنا، وكل سيت مثلا اللي خدينا هاد لو سيت هذا شحال من الماء نبارطاجي مع راسو ومع ماء حداه وماء تحت منه من هنا وماء تحت منه من هنا. دونك كاينين 4، كاينه وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا. دونك شاك سيت عنده القيمه ديال 1/4. عاد باش لو سيت اللي كاين الوسط بالنسبه للسيت اوكتايدريك، لو نومبر دي سيت اوكتايدريك بار اون ماي سي اف سي. لا بوزيسيون دي سيت اوكتايدريك، اول حاجه كاين سيت الوسط كيف قلنا. عاد باش كاين لي زوطر سيت كاينين في لي زاغيط، كاينه وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، التوتال هو 12. دونك لو نومبر دي سيت هو لو نومبر ديال لي سيت اللي كاينين في السومي. حنا ما عندنا حتى سيت في السومي، دونك زيرو غنعوضو بزيرو فوا 1 سور 8 بلوس لو نومبر اللي كاينين في لي زاغيط. شحال من اغيط عندنا 12 وحده كاينه في الكوب، يعني غندير 12 فوا 1 سور 4 بلوس ان لو نومبر اللي كاينين في لي فاس. ما عندي حتى سيت كاين في الفاس، دونك 0 فوا 1 دومي بلوس ان نومبر دي سيت اللي كاينين في السونتر عندي 1. دونك 1 فوا 1، دونك لا سوم هو 12 فوا 1 على 4 بلوس 1 غيعطيني التوتال هو زد ديال لي سيت اوكتايدريك ايكال 4 بار ماي سي اف سي. هادشي باين. calcul de rayon d'un site interstitiel octaédrique pour une maille CFC. أول حاجة سو R0 هو الغيون دو سيت و R هو الغيون داتوم. أول حاجة نرجع معايا لهاد لو سيت هذا. هاد لو سيت إلا خديت لا ديستونس، إلا خديت هاد المسافة من هنا حتى لهاد لاطوم، شحال كتمثل لي هادي كاملة كتمثل A ولا لا؟ حيت قلنا الكوب عنده لي زاغيط ديالو كيتساواو A إيكال B إيكال C. إلا خديت من هنا لهنا راه هو من هنا لهنا، دونك هادي كاملة هي اش غادي ندير A إيكال 2 R ديال ديال لاطوم. هو لاطوم هنا اتوم هنا. عاد باش هنا غتكون واحد لاطوم اللي الغيون ديالو هو 2 R. دونك A كتساوي ليها 2 R ديال الغيون اللي كاينين في لي فاس بلس 2 R ديال الغيون اللي كاين في السيت. دونك R0 ديال الغيون إيكال A سور 2 موان R. وديجا انا عندي العلاقه ديال ا لا راسين دو 2 ايكال 4 ار بالنسبه للكوبيك افاس سونطري. غادي نعوض ب ار هنا وغادي نحسب ا مع ا وغادي نسامبليفي. غتخرج لي ار ديال السيت اون فونكسيون ديال ار ديال لي زاتوم. غادي نلقى ار 0 كتساوي 0.414 فوا ار. دونك الغيون ديال لو سيت كيفاري بارابور بالنسبه الغيون ديال لاطوم. الا كان الغيون ديال لاطوم كبير كيكبر حتى هو، كان الغيون ديال لاطوم صغير كيصغر. دونك لقينا ان R0 غيون دو سيت اون فونكسيون دو R. كاينه واحد لا كومبينيزون بين الغيون دو سيت والغيون داطوم، هو هذا. هادشي كامل راه هو اللي قلتو هنا. بوزيسيون
و كوردوني ريدويت دي سيت 4. قلنا قبيله باللي لي سيت 4 لقينا 4 سيت بالنسبه للماي سي اف سي. اليا 4 كوردوني ريدويت اللي كاينه في السونتر. هاد لو سيت اللي كاين في السونتر شحال الكوردوني ديالو؟ الا درت الاسقاط ديالو على اكس ولا ايكغيك ولا زد غيعطيني ان دومي. دونك البوزيسيون ديال هاد لو سيت اللي كاين في السي اف سي هو ان دومي ان دومي ان دومي. هادشي متفقين عليه. وعاد باش كاينين 3 اللي كاينين في لي زاغين هما هادو، هما اللي فيهم هاد المربع هادو ياك. دونك الا جيت غير باش نتفقوا على واحد القضيه، راه لي كوردوني ريدويت ديال هاد لاطوم اللي كاين هنا راه هما لي كوردوني ريدويت ديال هاد لاطوم، وديال هادي راه هما هادي، وديال هادي هما هادي، وديال هادي هما هادي. دونك عندي واحد، هادو اللي كاينين في الجناب هنا عندهم هادو بحال وهادو بحال هادو اللي كاينين لتحت، وهادو اللي كاينين هنا بحال هادو اللي كاينين الفوق، وهادو اللي كاينين هنا بحال هادو راه بحال تا هما. مثلا الا جيت خديت الكوردوني ريدويت ديال هادي شحال غنلقاها؟ كاينه في اكس شحال 1، وكاينه عاوتاني في ايكغيك شحال ان دومي، وكاينه في زد 0. مثلا نطلع لهادي شحال لي كوردوني ريدويت ديال هادي؟ كاينه في زد ايكال 1 ياك، وكاينه في ايكغيك ايكال ان دومي، وكاينه في اكس ايكال 0. دونك هاد لو سيت راه كيمثل لو ميم بالنسبه لهذا، هذا راه بحال هذا. الا حطيت ماي فوق من هادي راه هاد لو سيت غيمثل الماي اللي فوق منها لي كوردوني ريدويت ديال هاد اللي كاينه لتحت. دونك راه بحال الا كتبتيهم في ورقه وستيلو وحطيتيهم كاملين غتلقى لي سيت كيتعاودوا، وغتلقى في الاخر عندك 3 سيت هما اللي كاينين. كنظن هادشي باين. دابا غنمشيو للسيت تيترايدريك. كيف قلنا اليا دو تيب دو سيت، كنا قبل سيت اوكتايدريك، دابا غنشوفو سيت تيترايدريك. سيت تيترايدريك انفيرونمون دو 4 بارتيكول كيكونوا دايرين بها 4 ديال لي زاتوم، كيكون على هاد الشكل، وحده من هنا وحده من هنا، وكيكون لو سيت الوسط. غير بالنسبه لو سيت تيترايدريك راه صغر من لو سيت اوكتايدريك. دونك بالنسبه لي سيت اللي كاينين في السي اف سي راه واحد العلاقه، كاين واحد لا كومبينيزون بين لي سيت اوكتايدريك اي تيترايدريك بالنسبه للامبيرمون كومباكت. شنو هي؟ كتقول لك ان هو لو نومبر ديال لي سيت اوكتايدريك فوا 2 يساوي لو نومبر ديال لي سيت تيترايدريك بالنسبه للامبيرمون كومباكت. وعندنا حنا دو امبيرمون كومباكت، كاين السي اف سي والهكزاغونال. غير بالنسبه للسي اف سي الا شفتو معايا غتلقاو بلي ان السي اف سي كيتكون من مجموعه ديال لي ماي. وحده هنا كيف كتشوفوا في هاد الصوره هادي، كاينه ماي هنا اللي كتمثل لي اسيور 2، كاينه عاوتاني ماي فوق من موراها هنا، كاينه ماي وحده اخرى حداها، وكاينه وحده هنا، وكاينه وحده فوق منها، ووحده هنا، وكاينه وحده هنا ووحده هنا. دونك لا سوم كامل كاينين 4 ديال لي ماي اللي كيمثلوا لي 4 ديال لي سيت تيترايدريك اللي عندهم المسافه ديال اسيور 2. هادشي باين كنظن. كنتمنى تكونوا تخيلتوا معايا لا ماي. nombre de sites tétraédriques pour une maille CFC. كيف قلت لكم ها لا ماي الاولى، لا ماي الثانيه، الثالثه. دابا هادي كيبانوا لكم نجمات راه هما لي سيت تيترايدريك. هادي ماي وحده، جوج، 3، 4، 5، 6، هاد 7، هاد 8. دونك كاينين 8 ديال لي سيت. دابا هذا كوب صغير، لا غيد ديالو هو اسيور 2. عاوتاني كاين كوب فوق منه هنا، لا غيد ديالو هو اسيور 2. لا صوم ديال لا ماي كامله هو ا. Les sites tétraédriques sont les centres de 8 cubes d'arrêt A sur 2 ou A sur 2. Les sites tétraédriques sont les centres de 8 cubes d'arrêt A sur 2. Z égale à 8 sites tétraédriques par maille. Donc, كيف قلنا هنا حسبتو معايا لي سيت غتلقى وحده هنا وحده هنا. دونك لا صوم هو 4 ديال لي 8 ديال لي سيت، 8 سيت. لي 8 سيت 4 formant une cube simple d'arrêt A sur 2. هذاك لو سيت كيصايب لي واحد كوبيك سامبل بواحد المسافه ديال لاغيت هي A sur 2. هادشي باين. لو نومبر دو سيت 4 égale 8 égale 2n égale نومبر دي سومي. باش تعقل على لي سيت تيترايدريك اللي كاينين في السي اف سي راه هما العدد ديال لي سومي. شحال عندنا من سومي؟ كاين 1 2 3 4 8. دونك العدد ديال لي سومي هما العدد ديال لي سيت اللي كاين في السي اف سي. Calcul de rayon d'un site interstitiel tétraédrique pour une maille CFC. قلنا حنا la diagonale de petit cube d'arrêt A sur 2 et D كيساوي لي D هو A la racine de 2 sur 2 A la racine de 3 sur 2 D égale A la racine de 3 sur 2. هادشي باين. حنا قلنا لقينا قبل في السي اف سي
العلاقة اللي كتجمع ليا بين ا و ار، لقينا ان 4 ار ايكال ا لا راسين دو 2. وبالنسبه لو سيت اللي كاين في السي اف سي، حنا غناخد هاد دياغونال، هو هذا ها هو اللي كيدوز من لو سيت. خصنا ناخد واحد دياغونال كيدوز من لو سيت، هو هذا. الا خديت هاد اللي لداخل كيمثل ليا هو لا راسين دو 3 سير 2، هو النص ديال لا راسين دو 3. هادشي باين كنظن. ار لو رايون d'atome et RT le rayon de site tétraédrique. Donc R هو الغايون d'atome و RT هو le rayon ديال لو سيت. إلا خديت دي، هاد دي المسافة هادي هي دي، هي هادي. هي ديزا من هنا، هاد لاطوم اللي في الصفر حتى لاطوم اللي كاينة للأور هي هادي. هادي كتمثل ليا أ لا راسين دو 3 سور 2، واللي كتجمع ليا بين لي غايون ديال هاد لاطوم وهاد لاطوم اللي هنا. اش غنلقى النص ديال هاد الغايون كيمثل لي ار، وهذا كيمثل لي ار، وهذا الغايون ديال لو سيت كيمثل لي 2 ار. دونك غادي نلقى دي ايكال 2 ار بلس 2 ار تي. وغادي دابا انا خصني نجبد الغايون ديال لو سيت. دونك غادي نلقى ار تي كتساوي ا لا راسين دو 3 سور 2 موا ار. عاوتاني غادي نلقى العلاقه ديال ا لا راسين دو 2 ايكال 4 ار. العلاقه بين ا اي ار بالنسبه للكوبيك افاس سونطري، وغنعوض القيمه ديال ا لا راسين دو 2 ايكال 4 ار. غادي نجبد ار من هنا الغايون داطوم، غنعوضو هنايا، وغادي نحسب في الاخر غادي نلقى الغايون ديال لو سيت اون فونكسيون دو ار الغايون داطوم ايكال 0.225. دونك هادشي راه مهم، وهادشي باين. ضروري خصك تقلب على العلاقه اللي كاينه بين الغايون دو سيت والغايون ديال لاطوم، حيت هادو راه فاريابل ماشي ديما كونستانت. والغايون داطوم كيختلف، على الغايون الكلور ماشي هو الغايون ديال البروم، ماشي هو الغايون ديال اليود، ماشي هو الغايون ديال الكروم اكسيتيرا. كاين خصك انت تكمل من عندك وتفهم وتلقى العلاقه اللي كتجمع بين الغايون دو سيت والغايون داطوم. بوزيسيون او كوردوني ريدويت دي سيت كار. كيف قلنا ان كوبيك افاس سونطري كيتكون من 4 ديال لي سيت، من 8 ديال لي سيت. هو واحد هنا، جوج، 4 الفوق و4 لتحت. نشوفوا لي كوردوني ريدويت. الا مشيت لهادي، هاي اللي بالزرق، غادي نجي لهنا، هادي الاسقاط ديالها هنا الا درتوه على اكس غنلقاه قريب لزيرو. دونك غياخد القيمه ديال 1 ل 4، وهذا درت الاسقاط على اكراك غياخد القيمه ديال 1 سور 4 بالنسبه لاكراك. غادي نجي اللي حداه، اش غيدير؟ غيزيد لقدام، غيتبدل. دونك غيتبدل غير في اكس، غياخد 3 على 4 في اكس، وغياخد 1 على 4 في اكراك، وفي زاد غياخد 1 على 4 حيت هي زاد كاينه لتحت، هو لاطوم هي كاينه قريبه لهنا. في زاد 1 على 4. غنجي لهنا، الا جيت لهنا غيبقى لو ميم، غيبقى عنده الميم كوردوني في اكس، ولكن في اكراك غيتبدل. غتولي عنده في اكس ايكال 1 دومي، وفي اكراك ايكال 3 سور 4، وفي زاد ايكال 1 سور 4. الا جيت لهنا لهادي اللي من موراها اش غتولي عندها في اكس ايكال 1 سور 4، وفي اكراك ايكال 3 سور 4، وفي زاد ايكال 1 سور 4. الا فهمتي القاعده ديال هاد اللي طبقت لتحت راه غديرها نفسها الفوق، حيت هاد اللي الفوق غيتبدلوا غير في زاد. هادو لي زاتوم كانوا في زاد ايكال 1 سور 3، وهادو اللي الفوق غيمشيو لزاد ايكال 3 سور 4. وهانت لقيتي لي كوردوني ريدويت ديال لي سيت تيترايدريك في كوبيك افاس سونطري. كنظن هادشي راه واضح وباين. انفورماسيون معلومه بور les empilements compacts, nombre des sites octaédriques كيساوي le nombre d'atomes par maille. Et le nombre de sites octaédriques كبير كيساوي le nombre d'atomes par maille. شحال عندي من اتوم انا في لومبيلمون كومباكت سي اف سي؟ عندي 4 ياك. دونك راه عندي 4 ديال لي سيت اوكتايدريك. لو نومبر دو سيت تيترايدريك اش كيساوي؟ كيساوي 2 فوا لو نومبر داتوم. شحال عندي النومبر داتوم بالنسبه للامبيلمون كومباكت سي اف سي؟ عندي 4 في 2 8. دونك هما خرجوا ليا 8 ديال لي سيت باغ ماي سي اف سي. كنظن عطيت معلومات بزاف في هاد لا فيديو. كنتمنى لكم التوفيق والله يوفقكم وشكرا.